السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيك يا صديقي في فيديو جديد مع محمد العاصي. النهاردة احنا هنبدأ بلاي ليست جديدة. البلاي ليست دي هنتكلم فيها عن أسرار الأفتر إفكت وعن معلومات كتير جدا. المعلومات دي هتسهل عليك شغلك وهتسرع عليك شغلك في الأفتر إفكت. فما تنساش تقول لنا رأيك في الكومنتات. وعشان ما نلغيش كتير يا صديقي خلينا ننزل بالانترو. خلص الانترو خلاص، يلا بينا نجيب السبورة ونبدأ شرح على طول. هنبدأ نجيب ملف اللي هنشتغل عليه وبعدين نعدل السيتنج على كومبوزيشن ودي على لير سايز ونضغط اوكي، وبعدين نعمل كومبوزيشن جديد بمقاس 1920 في 1080 وبعدين هنضغط اوكي. تمام، وبعد كده هنخليها فت عشان نشوف الصورة بأكبر شكل، وبعدين هننزل اللير اللي هنشتغل عليه. خلونا نكبرها شوية عشان نشوف جودتها بوضوح وعشان تبقى قد الكومبوزيشن. زي ما انت شايف يا صديقي جودة اللير او الصورة اللي احنا منزلينها مش احسن حاجة حتى وانت عامل الجودة بتاعت البرنامج فل، وده بسبب ان مقاس الكومبوزيشن بتاع الصورة نفسها هو مش نفس مقاس الكومبوزيشن اللي احنا شغالين عليه اللي هو 1920 في 1080. طيب ايه الحل يا صديقي؟ احنا شايف النجمة اللي تحت دي، احنا لو ضغطنا على النجمة دي جودة الصورة اتعدلت بشكل بسيط. عشان نعدلها اكتر هنبدأ نفتح الكومبوزيشن ونعدل النجمة من جوه الكومبوزيشن كمان زي ما انت شايف كده. زي ما انت شايف يا صديقي جودة الصورة اتغيرت تماما. لو لغينا النجمة زي ما انت شايف الصورة هترجع وحشة تاني، ولما بنفعلها بترجع جودة الصورة كويسة. بس يا صديقي اتمنى الحلقة تكون عجبتك، ما تنساش تقول لي رأيك في الكومنت، وفي الختام اللهم صل وسلم عليك يا حبيبي يا رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا ريت يا صديقي الفيديو اجي اعلمك انا عربي. بعد الشرحة بقى بس خدتوا بالكم من الرقي الكلاس؟ الاعلام بتاعنا بقى شيك ازاي؟ شفتوا؟ إليجنت، شياكه، اناقه، لغات.